اهلا وسهلا لا فامي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله، نتوما وليداتكم وعائلاتكم. رجعت لكم اليوم فيديو جديد ان شاء الله. قلت غادي نصاوب لي كاب كيك معروفين وكلشي كيصاوبهم، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم عاوتاني الطريقه ديالتي، ونشارك معكم كذلك المقادير ديالي اللي كندير، واللي بطبيعه الحال هي بسيطه كاينه على البساطه مع زوزو، مع قناه زوزو للطبخ. فكنقول لكم مرحبا بكم كاملين عندي في القناه ديالي، وغادي ندوزو الان المقادير اللي عندي. يلا خليكم معايا. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا المقادير اللي عندي هنا، عندي كاس ديال العنبه اولا اي كاس عندكم عبروا به، كاس ديال الزيت، عندي كاس ديال سنيده واللي كتبقى على حسب الذوق، بغيتي تنقصي الحلاوه راه غادي ديري غير كاس لاروب. عندي هنا 2 كيسان اونص ديال الدقيق الابيض. غادي نشوف واش غادي نديرو كامل اولا لا. عندي كذلك هنا واحد ياغورت مسوس، عندي واحد الساشيه ديال الفاني، عندي كذلك ساشيه ديال الكاكاو، وعندي 2 ساشيات ديال الخماره ديال الحلوى، وعندي 2 بيضات كاملين، قبيصه الملحه ضروريه، وعندي كذلك معلقه ديال الخل اللي كتجي هي اللي كتعطي الانتفاخ الرائع للكاب كيك. ف عندي معلقه هنايا. اذا على بركه الله ندوزو للطريقه ديال التحضير. طريقه التحضير راها بسيطه، كنبداو بالسوائل هي الاولى، كنطربوها ومن بعد كنضيفوا النواشف. اذا خليكم معايا. اذا على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله التحضير. بسم الله. غادي ندير البيض 2 بيضات هما الاولين، غادي نضيف عليهم كاس ديال السنيده، وغادي نضيف الساشيه ديال الفاني، وغادي نطرب كلشي. اذا كنبقى نطرب حتى كيتضاعف ليا الحجم ديال الخليط اللي عندي. الان غادي نضيف كاس ديال الزيت اللي عندي ونطرب كذلك. اذا الان غادي نضيف كذلك الياغورت اللي عندي. الان غادي نخلي هذا الخليط على جنب. غادي نضيف قبصه الملح كتغمساها. اذا بهذا الشكل هذا. الان غادي نخلي هذا الخليط كيف قلت لكم على جنب، وغادي ناخذ الخميره والكاكاو اللي غادي نغربلهم. كتعرفوا بعض الخطرات كيكونوا مكورين لينا في الساشيات، فمن الاحسن نغربلوهم. غادي نضيف كذلك عليهم الساشيه
ديال الكاكاو. الدقيق راني مغربلاه من قبل. الكاكاو كيبقى مكور، فمن الاحسن نغربلوه. اذا الان غادي نضيف هاد المكونات الخماره والكاكاو، وغادي نضيف كذلك الدقيق شويه بشويه، ونخلط ونشوف. اذا كيف ما كتلاحظوا فالخليط باقي شويه سائل، هي خصها تكون واحد شويه عاقده، ما تكونش سائله بحال الكيك. فغادي نضيف كذلك شويه ديال الدقيق، تقريبا نقولوا واحد 2 كيسان اللي غتهز معانا ديال العنبه، وغادي نعاود نخلط. اذا هذا هو القوام اللي بغيت انايا، كتجي عاقده هكذا. الان غادي نضيف ديك المعلقه ديال الخل، كنخليوها البنات هي الاخرى. غادي نعاود نطرب شويه ونرجع معاكم. اذا بعد ما طربت هذا الكيك ديالنا، قلت لكم كيجي هكا عاقد. فالان وضعت هاد الكويطات هادو ديال لي مينيكي هنا في هاد المول ديالهم، وغادي نبدا نعمر. اذا رجعت معكم لا فامي العزاز بعد ما عمرت لي كاب كيك ديالي على هذا الشكل. فكيف كتلاحظوا ما كنعمروهمش حتى الفوق، كنخليو ليهم فين يتنفخوا. فالان غادي نشعل الفران، وهاد الفتره فاش غيسخن الفران غادي نخلي هاد الكيك ديالي يرتاح، وعاد ديك الساعه نردو يطيب. يلا خليكم معايا. رجعت معكم لا فامي العزاز بعد ما طيبت الكاب كيك ديالي وزوقته على حسب داكشي اللي عندي. فالتزيين كيبقى اختياري، كل واحد واشنو عنده. عندي انا متواجده هاد الفيرميسيل بالالوان فهي اللي درت. فممكن ديروا فيرميسيل شوكولا، ممكن ديروا لوز ايفيلي، ممكن ديروا اي حاجه عندكم للتزيين، او لا تخليوهم هكاك طبيعيين فكيجيو زوينين. فجاو على هذا الشكل هذا، جاو رائعين البنات، غزالين هشاشين زوينين، ما تندموش جربوهم. غادي ناخذهم مع ان شاء الله واحد العويصير درتو هنايا ديال البنان والتمر. ففي عوض السكر من الاحسن تحليو يا اما بالتمر يا اما بالزبيب.
نقصوا شويه من السكريات. كيف ما كتعرفوا بان البنان كذلك راه حلو، راه ممكن يتعصر غير بوحدو، يتشرب غير بوحدو. المهم هذه غا كاضافه مهمه، ماشي مشكل اننا نذكروها. اذا وصلت لنهايه هذا الفيديو هذا. كنتمنى ان هذه الوصفه هذه تعجبكم وتروحكم وديروها لوليداتكم. ما حدكم نتوما مازالين في العطله، فعلاش لا ما تصوبوهاش للوليدات. وكنقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش البنات لي لايك، ما تنساوش تدعمونا. كنرحب كذلك بالناس ديال لي كومونتير اللي غنقول ما غنقولش سلبيين، ولكني غنقول كناخذهم بروح رياضيه وبايجابيه، لانني كنستافد منهم. وكنقول لكم من هذا المنبر شكرا لكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.